عييت بالشكايات. هذا الولد هذا شفار، داير راسو بانه حمق وهو ماشي حمق، هو مدمن على المخدرات. سرقني، دا ليا لافابوات، دا ليا الروبينيات، دا ليا البيبان، الباب مسودي ديال السطح. دابا هي ديك الدار، هي كيفاش تقول هي ديك الدار؟ هذه هي هاد الدار. شنو داير؟ الباب مسودي ديال السطح، سوديته وجاو حفر من الجناب وحيد دوك ديالو، دوك البواطات اللي في الباب، وهز الباب هكاك مسودي وداه باعو، وسرق ليا الدار كلها، وسرق ليا البيبان ديال البلاكار، وسرق. بارك عندنا، راه حنا راه بارك عندنا هادشي اللي حنا فيه. واش حنا 11 عام وحنا مهاجرين ديورنا، ودابا هو كيدخل ليا للدار. واش بارك عليا؟ وانا باغا نرجع لداري، نرجع ليها هكاك مفرتكه، ما يمكنش يرجع لها هو. دا ليا كلشي، سرقوا ليا، دا ليا البيبان ودا ليا كلشي. عافاكم السلطات، تنشكركم، راني عييت 11 عام وحنا مدايرين. واش 11 عام وحنا هكا في هاد الحالة، وزاد كمل عندنا هاد الشفار، كاع الديور فرتكهم، وهاد الديور كلهم خسرهم، الحومه كلها سارقه، الناس ساكنين وسارقهم. وديروا لنا حل مع هاد خينا هذا، راه حنا عيينا بالسلطات، كنمشيو للسلطات، كنمشيو للامن، عيينا بالشكايات، عيينا كيديو كيطلق، يشدوه عاوتاني كيطلقوه. معروف هنايا، معروف هنايا، وراه معروف عاود الحومه هنا راه معروف. كيطلقوه. وكيديوه وكيطلقوه. نهار الاثنين انا ضليت عندهم العشية كاملين، جابوه شدوه داروا ليه ال menottes، غير انا خرجت وهما طلقوه. شنو عنده شي مرض ولا؟ كيقول بانه مريض. تيديروا بانه هو ماشي مريض. انا كنعرف اللي حمق ومريض كيكون كيضرب الناس، كيغوت في الزنقة، ماشي كيطلع يحفر البيبان يهزهم ويسرقهم ويسرق الشراجم ويسرق الحوايج في الديور. لا، هذا ماشي حمق، هذا شفار، هذا مدمن على المخدرات وكيسرق وكيدير هذا الشيء. واش عباد الله المدرسة تسرقهم، كلشي سرقهم، وباقيين شادين وباقيين راخيينو. هذا خصكم ديروا معاه شي حل. هذا عافاكم السلطات، عافاكم الامن الوطني، تنشكركم بزاف، راه نتوما هما الحماية ديالنا. واش انا ماشي مغربية؟ واش انا ماشي مواطنه مغربية؟ واش نرجع للدار ولا شنو ندير؟ عافاكم لما يديروا لي شي حل، الله يرحم لكم الوالدين وهاد العواشر. دابا كنشوفوا هذا مسدود، هذا الباب هذا، ها انتم هذه مسدودة ياك، وكيطلع هو كيطلع من هاد الجيرة الوسطانيه وتينقز في السطح وكيمشيو. دابا راه ساكن ليا في الدار ليل ونهار ساكن تما، واي حاجة سرقها كيجيبها لدوك الديور وكيحطهم فيها. اي حاجة كيسرقها كيجيب الشراجم، يسرق كلشي يحطه في ديك الدار، وفي الليل تيخرج هاد الشيء. وثلاثة الليل كيحفر على الجيران، عياو الجيران يسلخوه، عياو الجيران ما يديروا ليه، وهكاك وتيهرب ليهم وتيدير. ما اش غندير؟ ما عندي ما ندير انا. عافاكم الا ما شوفوا من حالي. دارت شكاية، عييت بالشكايه، درت شكايات هنا، مشيت عند القايده، ما خليت ما درت. واش هو حدوها كيسرق على هاد الحومه كاملة؟ واش انا ماشي مواطنه؟ وديروا لي عافاكم شي حل مع هاد الشفار هذا. كتشوف دابا مسكينه شي راه جاية وانا راه عافاكم راه مريضه، هو ما كنعس دابا لا ليل لا نهار، tension طالع عليا، السكر طالع عليا، وحشومه والله حتى حشومه. واش انا ماشي مغربية؟ دابا اليوم كنتي مع عندهم عند في الامن نيت كنتي؟ لا ما كنتش اليوم، كنت نهار الاثنين. نهار الاثنين اللي فات. دابا الجيران كيعيطوا لي كيقول لي انا عمارة عندك في الدار راه حالك الشراجم، راه حال، راه كيطل من الشرجم وحال الشراجم وجالس في الدار. وهادو نتوما اصلا نتوما عندكم هاد الهديم هنايا ياك، كنتو كتنتظروا عندكم كنا مشكل. تنتظروا فينا 11 عام، دابا ما كاين والو، ما كاين والو، كيضحكوا علينا، ما كاين حتى شي حاجة، حتى شي حاجة ما ديالك من تما في الدار شي حوايج؟ دا ليا الباب اللي حيد حفر وداه مسودي هكاك مسودي، هزو حفر وداه، ودا ليا البيبان تاع البلاكار، دا ليا لافابو، دا ليا ديك الشراجم، دا ليا طواليط، ما خلا ما دا ليا، كلشي داه، كلشي خوا ليا الدار كلها داها ليا، باعها ليا.